السلام عليكم، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال. اليوم مع فيديو جديد. مرحبا بكم في قناتي، قناة سلمى أم سلطان. اليوم بديت معكم فيديو ديال نهار الجمعة من السطح ديال بيت الزوج ديالي. كيف ما كتشوفوا عندهم واحد الشميشة رائعة وواحد السطح الصراحة ملي كتطلع ليه كتفاجأ النفس ديالك سبحان الله مع هاد النباتات. شوفوا الكرفس سبحان الله كي داير، عرفتوا واحد الحريرة كتجي بيه رائعة. الكرفس والقزبر حتى هو غزالين، الشيبة حتى هي يعني شي حاجة اللي بيو. الصراحة ملي كنبغي ندير الحريرة كنصيفط على الكرافس، من هنا كتجي فيها واحد البنة لا تقاوم. كيف ما كتشوفوا راه منظر زوين. هنا هادو وريضات راه ديجا مقطعين منهم، ملي كيكبروا راه كنقطعوا منهم. كاين المهم كاين بزاف د الحوايج. راه كانت هنا حتى مطيشه، راه غير ما بقاتش النعناع، الشيبه، اي حاجه كتزرع كاينه في هاد السطح وتبارك الله شحال كبير. كيف ما قلت لكم الصراحه ملي كنطلعوا ليه كتفاجئ علينا النفس. شوفوا هاد الوريدات غزالين. راهم وريدات هادو ناتوريل، عرفتوا الا شفتوهم اون ديريكت راه كيبانوا بحال دي فلوغ ارتيفيسيال، ولكن راه فيهم واحد المنظر رائع وزوينين الصراحه. اليوم هذا نهار الجمعه. انا ديجا جيت معطله شويه. لقيت عكوزتي بدات في كسكسو، دارت الفوره الاولى، عاد غادي نكملو. وبما ان الشميجه عندهم في السطح زوينه وغزاله، جبت معايا عرام ديال الحوايج ديال التصبين، غادي نصبن باباهم اليوم وغادي نديهم معايا ان شاء الله الناشفين. هادو عاوتاني في الجهه الاخرى ديال السطح قفيزات ديال الفراخ، حتى هما كيديروا واحد الصوت رائع. زعما ملي كتجلس في هاد السطح صافي خاصك غير تغمض عينيك وتصنت لعظامك. الصراحه كتمشي بواحد الطاقه ايجابيه مغايره. وهنا كنت صبن الدفعة الأولى ديال الحوايج ونشرتهم. دابا غادي نهبط للدار لتحت باش نعاود الفورة الثانية ديال الكسكسو، وخليكم معايا حتى لاخر الفيديو ان شاء الله. هنا جيت وعاودت الفورة الاولى ديال الكسكسو، عاودت سقيته بالماء وشوية د الملح. هذا راه كسكسو ديال القمح الكامل. شوفوا كيفاش داير، غادي يبان لكم بانه مختلف. راه ديال القمح الكامل، اللي مصايب على اليد، ماشي من هذاك اللي مشري من الزنقة، من القمح اللي تيكون في الدار. الصراحة تيجي غزال، تيجي زوين في التفوار، كيجي هائل وصحي 100%. هنايا ضفت الخضيرة ديالي، القرعة الحمراء والقرعة خضراء وبطيطة حلوة على قبل وليداتي، وضفت لاصوص ديال المطيشة، وغادي نخليها حتى تطلع على الغلية ان شاء الله، باش نضيف ليها، باش نحط الكسكاس فوق منها وتطلع الفورة. في هاد الأثناء درت الكسكسو ديالي في الكسكاس وغادي نردو يفور بإذن الله. وواحد الطريقة كنديرها الفلفلة، كنديرها في الكسكاس كتفور مع السميد. كطلق فيه بنة زوينة، وعاوتاني باش ما تطلقش لينا الحرور في لاصوص. انا هنايا صافي ما بقيت شاركت معكم حتى حاجه، مازال كنحشم، ما قديتش نصور وسط العائله. كليناه ودوزنا العشيه الزوينه في الجماعه. رجعت للدار ديت ولدي لاصال وغادي نحضر معكم دابا وجبه ديال العشاء. الوجبه ديال العشاء غادي ندير فخيطات ديال الدجاج مع البطاطا في الفران. كتجي وجبه زوينه وسهله وخفيفه.
انا صراحه كنديرها في هاد المول ديال السيراميك. كطيب زوينه وكتجي بحال طيبه في الطاجين وهي طيبه في الفران. هنا حتى جيت درت 5 ديال الفخوضه، وهداك الطريف الاخر راه الفوق ديال الفخذ. راكم عرفتوا هداك الطريف. هنا درت البطاطا قطعتها دواور، غادي نسلقها نص طيبه باش ما تاخدش معايا بزاف ديال الوقت في الطياب. وقطعت بصيله مشنفه درتها في المول ديالي. وغادي ندوز دابا باش ندير التتبيله ديال الدجاج، ديال الفخذات ديال الدجاج. هنايا راه جبدتهم على قبل ما نخرج من الدار، جبدتهم وخليتهم باش يديكونجلاو على خاطرهم. غادا ندير ليهم التتبيله وغنخليهم يتغوبوزاو واحد 30 مينوت بين ما بردات ليا البطاطا ديالي. هنا غادي ناخد البطاطا وغادي نهزها بهذيك الصفايه باش كنهزو لي فخيت، وغادي نحطها في المول ديالي. غنحطها بحال هكا، غادي نهزها بشويه وغادي نحطها غير بشويه باش ما تفرتتش وباش ما تهرش، ويبقاو هذوك الدواور مقادين وصاينين. ما تجيش ماشي ملي نحطو هاد الطبق تبان لينا بان البطاطا ديالنا مفرته. غادي نحطها دابا بحال هكا بشويه بشويه، وغادي نعمر الجوانب، غادي نقادها باش يجي السطح ديال المول مستوي. غادي ندير دابا التتبيله ديال الفخيطات ديال الدجاج. غادي ندير فيه معلقه كبيره، معلقه عامره ديال لاموطارد. انا زدت واحد شويه، كتعجبني النسمه ديال لاموطارد مع الدجاج. غادي ندير شويه ديال الربيع، قزبور ومعدنوس مخلطين. غادي ندير كذلك توم بودغ. اللي ما متوفرش عنده تومه بودغ يدير غير العاديه. هنا درت راس معلقه ديال الهريسه. انا عندي هاد الهريسه جديده مازال حاره. غير الراس ديال المعلقه. درت الثوم اون بودغ، ما بغاتش تخوى ليا، غادي نديرها بالمعلقه. يعني قياس ديال معلقه صغيره. هذيك كويغا كافي شويه عامره، كتجي النسمه ديال الثومه اون بودغ زوينه في هاد التتبيله. كيف ما قلت لكم غندير معلقه ديال الثومه بودغ. هنا درت كوكيغا كافي ديال السكينجبير او الزنجبيل، كويغا كافي ديال الخرقوم او الكركم. كذلك غادي ندير الابزار ولكن بكميه اقل من هاد العطريه الاخرى، غير الراس المعلقه. يعني غير راس المعلقه ديال المعلقه صغيره، حيت ديجا راه دايرين الهريسه، يعني ما نقويوش الحار على الحار غادي يجي بزاف. غادي ندير كذلك عصير نصف حامضه. غادي ندير ليها هاد الحركه بحال هكا باش تجيني سهله، وغادي نعصرها غير بالفورشيط كيف ما غادي تشوفوا. بهاد الحركه بحال هكا كتجي سهله في العصير، وكتعطي العصير زايد شويه، ما كتبقاش قاصحه معنا. غندير ليها هاد الحركه بحال هكا، وغادي نحيد هذاك العظيمات اللي كيطيحوا من الحامض. عندكم تخليوهم لي يسرطهم شي واحد. غادي نبقى بحال هكا حتى غادي نعصر الحامضه ديالي. صراحه النسمه ديال الحامض راه كيجي معاه زوين. راه ممكن تخلطوه بالزيت البلديه. انا هاد التتبيله ما كنبغيش نخلطها بالزيت البلديه، كنبغي نضيفها حتى الاخر. عصير ديال الحامض راه كيخلي الفخيضات ديال الدجاج كيجيو فتيين وكيجيو رطبين وزوينين، حتى البنه كتجي زوينه، كيتواتى البنه ديالته مع لا موطارد. غادي نحك هاد التتبيله كامله على الفخيضات، وغادي ندخلها في الجنيبات ما بين الجلده وما بين اللحيمه. غادي نتبلهم مزيان، وملي غادي نسالي
غادي نتقبهم بشويه بالفورشيط باش تدخل فيهم التتبيله مزيان. غادي نغطيهم بالسلوفان وغادي نخليهم يطوبوزاو واحد 30 دقيقه لا اكثر. مهم ضروري خاص تشرب. نورمالمون هاد الفخيضات راه موالفه كنشرملهم في الليل وفي الصباح عاد كنجبدهم وكنديرهم في المول وكندخلهم الفران كيجيو احسن. وحتى بحال هكا راه كتجي بنه لا تقاوم، كتجيو فيهم واحد البنه بحال الدجاج ديال لي غيستو. بعد ما دخلت فيهم لا ماريناد مزيان غادي نغطيهم بالفيلم اليمونتير وغادي ندخلهم الثلاجه واحد 30 مينوت لا اكثر. وغادي بما بردات معنا بما بردات معنا البطاطا. هنا راه ما كملتش ليهم 30 مينوت حيت كنت زربانه بزاف. الوليدات صافي راه بغاو ينعسوا. ما كاينلاش نبقى شادهم باش حتى انا نلقى شويه ديال الوقت لراسي. جبدتهم بحال هكا وغادي نستفهم في المول وغادي نخوي عليهم هذيك التتبيله اللي شاطت من الفوق بحال هكا فوق من الفخيلات ديال الدجاج فوق البطاطا. ما تخافوش من البطاطا. واخا زعما ما درتش ليها التتبيله ولكن راه ملي غادي يبدا يطيب هذيك الشرموله كامله غادي تطلق في داكشي وكلشي غادي يجي مبنن ومنسم بهذيك الشرموله اللي درنا للدجاج. هنا للاضافه راني نسيت الملح، راه يلاه تفكرت في هذا الاثناء غادي نرشها غير من الفوق ولكن نتوما ما تنساوهاش عندكم تنساو الملح. صافي غندير شويه ديال زيت البلديه كيف ما قلت لكم انا ما كنبغيش نديرها في الشرموله كنخليها حتى من بعد. عاد غادي ندير واحد شويه غير شويه ديال زيت البلديه كيف ما شفتوا معايا وما غاديش نضيف الماء نهائيا. كتعرفوني انا مع الطواجن وهاد لي بلا ما كنبغيش نزيد فيهم الماء باش تبقى البنه ديالتهم كونسونطري واحد شويه. راه حيت فيه البصله والبصله راه كتطلق الماء ديالها هذاك الماء هو اللي غادي طيب فيه وحتى الدجاج راه كيطلق شويه ديال الماء. كيف ما قلت لكم في هذا الاثناء راه يلاه تفكرت الملح وزدتها غير من الفوق. عندي الفران ديجا اللي شعلته وسخنته. يعني من الافضل انكم تدخلوا هاد الطبق والفران سخون. غادي نقص عليه العافيه من بعد وغادي نخليه يطيب على مهل. غادي ياخد معانا غران ماكسيموم ساعه حتى ساعه وربع. ملي غادي دوز هاد الساعة ولا ساعة وربع سا ديبون على الفخيدات ديال الدجاج واش الدجاج فتي وباقي وصغير ولا شي دجاجة كبيرة ولا هذا. مهم على حسب الدجاج واش فتي ولا لا. من ساعة حتى ساعة وربع ونرجع معاكم ان شاء الله. بعد ما داز ساعة وربع بالضبط انا خدا معايا ساعة وربع خرجت الطبق ديالي وهو كيفاش كيجي محمر وكيجي منسم عرفتو واحد الريحة كتخرج منه كتشهي. رافقته مع اون سالاد خفيفة غير شوية ديال الخيار. راه القليل من الخيار ومطيشة وشوية ديال الخس والعصير المشهور ديالي. هذه هي الطبيلة طبيلة خفيفة ظريفة. في هذا الأثناء ديت وليداتي ينعسوا. صافي غران ماكسيموم 10 كندخلهم ينعسوا باش حتى انا نرتاح شويه نلقى شويه ديال الوقت لراسي ندير داكشي اللي كنبغي على راحتي او غير نغمض عينيا ونستمتع بهذاك لو سيلونس اللي كيكون راه تبارك الله النهار كامل بسلامتهم راه ما تيهداوش. سورتو ملي كيكون ولدي الكبير ما مشاش ليكول ولا ما مشاش لاصال
راه بسلامتهم، ها هما تيلعبوا، ها هما مضاربين، ها هما تيغوتوا. الله يحفظهم وصافي، الله يحفظ جميع وليدات المسلمين والمسلمات. هنا جيت صافي دخلت لبلاصتي، طفيت الضواو، نعست وليداتي، شعلت حدايا هذيك الشميعة، وشعلت كذلك عندي واحد لي كيغلوند كيتشعلوا بلي كولور باش يبقى جو شويه هادئ ونقدر نريح راسي. جبت كتابي نقرا منه واحد الصفحه ولا جوج بين ما داني النعاس، نشد تليفوني نضرب دويره في لي ريزو سوسيو نشوف شنو واقع صافي ونعس. نحط راسي على المخدة وانا مرتاحة، ماشي غير جري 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 النهار كامل، صافي غير نجي ونعس. ولا الوليدات حتى هما يبقاو من الصباح وهما فايقين، ما ينعسوا حتى 12 الليل والغوات. انا الصراحه ما كنبغيش بحال هكاك. الا بغيتو ونقدر ندير معكم فيديو ان شاء الله شي نهار على هاد القضيه، على لا روتين مع الوليدات. واخا يكون عندك حتى 3 حتى 4 ديال الوليدات، الا بغيتي تلقاي الوقت لراسك، الوقت اللي تستمتعي فيه واللي ديري فيه داكشي اللي كتبغي وتهلاي في راسك. راه تقدري تخلقي هاد الوقت من واخا غير تسرقي غير 5 دقائق في 10 دقائق، المهم راه غادي تلقيه. هادشي الا كان عندك واحد الانضباط، واحد لا روتين. انا صراحه ملي كنبغي ندير شي حاجه راه كنشد الورقه والستيلو، ملي كنبغي ندير الميناج للدار كنشد الورقه والستيلو وكنكتب باش غادي نبدا، باش غادي نسالي. بيت النعاس غادي ندير فيه نص ساعه كنكتبها باش غادي نبدا بهاد القنت بهاد القنت. الحمام اعزكم الله غادي ندير فيه ربع ساعه، هادي غادي ندير فيها نص ساعه. غادي ندوز غادي ناخد دوش ديالي غندير فيه القد والقد. يعني انا كل شيء كناخدو بالورقه والستيلو. الصراحه قويت عليكم الهضره بزاف في هذا الفيديو. كنتمنى هاد النوع ديال الفيديوهات اللي وليت كندير ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعموني بالاشتراك وبلي لايك وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وإلا بغيتوني نطرق معكم لفيديوهات أخرين فيهم مواضيع آخرين على تربية الأبناء، على الروتين كيفاش كنلقى الوقت لراسي، ما تردوش تخليوها ليا لتحت في لي كومونتير، راني كنقراهم كاملين ان شاء الله. غادي نحاول ما امكن انني نشارك معكم التجارب ديالي كامله، وداكشي اللي قدرني عليه الله غادي نعطيه لكم. خليكم فرحة الله مع فيديو جاي بإذن الله.